السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم بعيد عن الطبخ غادي نقدم لكم فيديو مختلف شوية ولكنه مهم جدا. الفيديو مفيد للأمهات للأطفال ديالهم كيمرضوا بالزكام في هذا الجو هذا، راح معروف أنه البرد بزاف والوليدات ديما مرضين. هاد الفيديو اللي غادي نقدم لكم اليوم فيه واحد الطريقة ديال كيفاش نصايبوا سيرو طبيعي للسعال عند الأطفال، وهو صالح للأطفال ابتداء من عمر السنتين. يعني من السنتين غادي يصلح نقدموه للأطفال ديالنا، وطريقة الاحتفاظ ديالو غنديروه في الثلاجة حتى يكمل. وبالنسبة للمكونات اللي غادي نحتاجو، اولا غنجيبو برتقاله حجم متوسط كما كتشوفوا. دابا الموسم ديال البرتقال، غادي نقطعوا ليها الفوقاني بحال واحد الشابو من فوق غير شويه. غادي نخويو واحد شويه منها باش نلقاو كيفاش نديرو نعمروها، وغادي نتكوها هكا شويه بالموس باش تخرج داك العصير اللي فيها. ثم غادي نجيبو المكونات، غادي ناخذ واحد الراس ديال الثوم، غادي نقطعوه قطع صغيره كما كتشوفوا غير بالموس، نقطعوه مزيان ونوضعوه داخل البرتقاله. الثوم كما كتعرفوا عنده فوائد عديده للزكام، واللي هو اصلا مضاد للجراثيم وللالتهابات، يعني هو اصلا دواء. وفاش غادي نزيدو نخلطوه مع هذا الشيء غادي يزيد يعطي الفعاليه. غادي ناخذ دابا الزنجبيل الاخضر، واللي هو ايضا مهم بزاف وعنده الفوائد كثيره. من اهمها انه كيقضي على المخاط وكيهدئ الالام وكيهدئ داك التهيج اللي كيكون عندنا في الحلق. يعني هاد المواد اللي غادي نستخدمو في هاد السيرو الطبيعي ديالنا كامله مفيده للزكام وللسعال، وان شاء الله غادي تكون دواء فعال للاطفال ديالكم بدون ما تلتجؤوا للطبيب. مع دابا هاد نزلات البرد كثرت بزاف عند الاطفال، نقدروا اننا نعالجوهم بهذه الطريقه. والاهميه هاد السيرو انه دغيا كيوجد. نقدروا نصايبوه 2 سوايع، نخليوه من بعد كنعصروه وكنستافدوا منه. غادي نوضعوه بنفس الطريقه، قطعناه بنفس الطريقه ديال الثوم مربعات صغيره، وغادي نوضعوه حتى هو داخل البرتقاله. غادي نضيفو العسل. هنا خديت معلقه كبيره ديال العسل الحر. ضروري يكون العسل طبيعي باش يعطي الفائده ديالو. وكما كتعرفوا ان العسل حتى هو كيقلل من السعال، خصوصا في الليل كيخلينا نعسو مزيان، وهو ايضا غني بمضادات الاكسده. وما نساوش يعني البرتقال ايضا لانه غني بفيتامين سي، وكيعالج المشاكل ديال الانفلونزا، وكذلك كيعالج الالتهاب ديال الشعب الهوائيه. يعني هادشي اللي درنا كامل هو دواء، كل حاجه عندها الدور ديالها، فما بالك اننا غادي نخلطوهم كاملين في حاجه واحده. دابا من بعد ما كملت غادي نرجع لها داك الشابو ديالها، وغادي نخليها واحد 2 سوايع. حطيتها في الزلافه باش ما تطيحش، باش تبقى شاده راسها. خليتها بالضبط جوج ديال السوايع، عاد غادي نستعملها. غادي ناخذها كما كتشوفوا وغادي نعصرها هكاك. غادي نقلبها على العصاره ونعصرها. علاش بغيت نعصرها؟ ما بغيتش انا نطحنها باش داك الثومه والزنجبيل ما يزيدوش يطلقوا بزاف في العصير ويجي المذاق مجهد وما يقدروش يشربوه الاطفال. لذلك غير عصرناها، وغادي نوليو نصفيوها في واحد الكويس، وغادي نقدموها للطفل يشربها من بعد الأكل. يعني نقدروا نتناولوها بحال السيرو 3 المرات في النهار. معلقة صغيرة مور الفطور، ومعلقة صغيرة مور الغداء، ومعلقة صغيرة في الليل قبل ما ينعس الطفل ديالكم. صدقوني راه دواء رائع للأطفال. يعني تقدروا تجربوه وغادي تشوفوا الفعالية ديالو إن شاء الله، وغادي تبقاو تداوموا عليه الأطفال ديالكم، وغادي تستغناو على الدواء ديال الطبيب. وحاولوا أنكم تصبروا مع وليداتكم باش يقدروا يشربوه. يعني هو ماشي قبيح بزاف، وإنما راكم عارفين يعني المذاق ديال الثوم مع الزنجبيل. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ينال إعجابكم، ونتلاقاو في فيديو قادم إن شاء الله.